سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غنشارك معكم هاد المسمنات معمرين في الفران بحشوه بسيطة، وصراحة كيجيو زوينين بزاف وبنان، وغنشارك معكم بعض الاسرار باش يجيوكم مورقين ومقرمشين. المهم غنبداو بالعجينه. انا هنا عندي الطحين، هنا انا درت 4 سلايف ديال الطحين، تقدروا ديروا كمية اقل. المهم كنزيد الملحة، كنزيد شوية ديال الخميره، يعني ماشي بزاف، ما تكتروش، غير شوية. وكنزيد شوية ديال السكر سنيده، هنا عندي واحد المعلقة كبيرة ديال السكر سنيده. وكنزيد الزيت تقريبا واحد ما بين 3 المعالق حتى 4 المعالق ديال الزيت. كنخلط الكل وكنجمع العجينة بالماء دافي، كندلكها مزيان، من بعد كنخليها ترتاح شوية، وكنبدا كنصاوب دوك المسمنات ديالي. بعد ما خليت العجينة ترتاح شوية، كنبدا نقسمها لكويرات صغيرة الحجم على حسب دوك المسمنات بغيتهم يجيو صغيورين. ملي كنسالي كنبدا نطلق في هذوك الكرات، كنطلقهم مزيان بحال شي ورقة عاد، وكنبدا نشكلهم على شكل مسمنات مربعين. بالنسبة للتوراق، انا هنا درت الزيت والزبده مذوبين وزدت عليهم النشا، وهذا هو السر ديال التقرميشه وديال هذيك التوريقه، هو النشا اللي كنضيفو على داك الزيت والزبده. المهم هذه هي الاضافة اللي كتعطيهم داك التقرميشه. المهم كنبقاو كنستمروا حتى كنساليو هذوك المسمنات ديالنا، كنخليهم يرتاحوا شوية وكنبداو نعمروهم بالحشوه ديالنا. بالنسبة للحشوه اللي غنعمر بها دوك المسمنات، هنا في مقلة غندير واحد البصله مشلده رقيقه مع شوية ديال الثومه والزيت، كنشحر البصيله ديالي. من بعد كنزيد عليها فلفله اللي قطعتها مربعات صغيرة الحجم، كنشحر البصله والفلفله وكنزيد عليهم الدجاج اللي قطعته مربعات صغيرة جدا. كنشحر داك الدجاج ديالي وكنزيد العطريه، كنزيد الملح، البزار، السكينجبير، الخرقوم، شوية ديال التحميره. كنشحر الكل. من بعد كنزيد داك الشعرية الصينية اللي قطعتها، كنزيدها على هاد الدجاج والفلفله والبصله، كنشحرهم مزيان وكنزيد عليهم شوية د الربيع، قزبر ومعدنوس. كنزيد la sauce soja، شوية ديال الهريسه والزيتون خضر مقطع، وكتكون هذه هي الحشوه باش نعمر هاد المسمنات. كنبدا نطلق في هاد المسمنات على شكل مربع، كندير الحشوه ديالي من الوسط وكنجمع الاطراف على شكل ظرف. كندير هاد المسمنات في لاطا اللي كتدخل الفران. من بعد كندهنهم بالبيض اللي زدت عليه شوية ديال ال sauce soja وشوية ديال الهريسه باش كيعطي واحد اللون زوين. من بعد كنزينهم من الفوق بشوية ديال السانوج وزيتون خضر مقطع. كندخلهم الفران، كنطيبهم من التحت، عاد كنشعل عليهم من الفوق. المهم هاد المسمنات راه كيجيو زوينين وكيجيو مقرمشين وكنصحكم تجربوهم. كنتمنى هاد la vidéo تنال الاعجاب ديالكم، وشكرا على المشاهدة.